اقدر اخابر بتليفونك غسان؟ بس هسه وقف بشرفك. انت ايش تسوي؟ كنت اسمع اخبار، مليت، فدا العب هاي اللعبة صابر وي. منو؟ صابر وي. منو؟ هذا شنو منو؟ هذا الولد اللي يركض وهذا اللي يركض وراه، ايش بيك؟ هذا اسمه صابر؟ زين منو اللي اسمه صابر؟ الولد لو دا يركض وراه؟ لا ما عندك معلومة. ما عندي معلومة. اخبار من سمعت؟ اخبار مال الاتحاد الاوروبي. هاي بريطانيا طلعت مو؟ ايه. غير بوري. تعرف تفاصيل انت لو هيجي؟ اي طبعا كل شيء اعرف. والله. وكح. شنو التفاصيل بالله؟ انا احكي لك، شوف. رئيس الوزراء البريطاني ديفيد الكاميروني. شو اسمه؟ ديفيد الكاميروني. اسم جنسية هذا؟ سوى استفتاح شعبي. اي طلع من الصبح راح استفتح بالشعب. اي زين. فرادي يضغط على الاتحاد الاوروبي. الشعب صدموه. شلون؟ مو صوتوا القرار الرحيل عن اوروبا؟ عن اوروبا. زين. هو هم صوتوا منا، طلع القرار منا، بدت الاضرارات. عاد اضرارات يعني شنو؟ يعني تضرروا كلش. انا عبالي اضرابات. زين؟ اي. فشنو؟ اول شيء اول ما طلع القرار نزل الجنيه المستربيني. شنو؟ الجنيه المستربيني مالتهم نزل. خطيه افلامه صارت بفلس ونص يعني. من هو؟ مستر بن غير؟ يا معود انت وين دا تحكي؟ انا دا احكي لك على العملة. ها اي. الاسترليني. اي. الكارثة وين؟ الكارثة انت عداها وين؟ بريطانيا صار لها ما يقارن تقريبا حوالي يعني 40 سنة بالاتحاد الاوروبي. انت ذكرت 5 مصطلحات هن تقريبا. زين؟ اي. فهاي ال 40 سنة يعني 40 عقود من الزمن. الله. فشنو صارت بيها؟ اتفاقات وانتهاكات. اي شيء يجي عندك بيئات قوله. ماركات. فشنو هاي خسارتها براس من؟ براس من؟ براس بريطانيا. ليش؟ لان الاتحاد الاوروبي راح يطلع مثل الشعرة من لحمه بعجين. اي اذا لحمه بعجين اللي يبيعه وسخ يطلع بيه شعر. اي صح. زين. فشنو؟ لان هي هاي مؤامرة كلها بمصلحة منو؟ مصلحة منو؟ روسيا وامريكا، كلها يعني امور دمرت بليل هاي. صح. مثل اللغة العربية والله. بس شنو هي هاي؟ تدري فرصتنا هسه احنا المفروض نروح احنا نصير بدالهم، هسه مقعد فرق بالاتحاد الاوروبي. احنا نروح نصير باوروبا؟ اي بس من وين يقبلون؟ هم همبرجر ابو يونان ما قابلين بالاتحاد. صح اي والله راح يقبلون السالم هسه قالوا. اي زين. فشنو هسه مو هاي الكارثة. زين. انا مقهور الدوري الانجليزي راح يتاثر. ليش؟ مو دوري متعدد الجنسيات، راح يشيلون كل الجنسيات. هذا مو دوري، هذا جراج النهضة. زين. انا سمعت جارث بيل راح يتاثر بريال مدريد. ليش؟ لانه هو جنسيته بريطانية راح يصير اجنبي. لا حبيبي هاي عقود وقوانين وبعدين اكو محاكم والعدالة تاكل مجراها. اي تخلصها اصلا تقدر.